بون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي، مرحبا بكم على قناتكم قناة الربح من الإنترنت في فيديو جديد إن شاء الله وبحول الله. اليوم يا أخوتي ويا أخواتي غادي نعطيكم واحد المعلومة تقطعوا بها الشك باليقين. يعني المعلومة هذه أخوتي لا تقبل النقاش، معلومة ليست قابلة للمناقشة، تو سامبلومون، بكل بساطة لأنني استقيتها، أنا نعرفها الحمد لله. الناس اللي ما يعرفوهاش فيل سافواغ الحقيقة هادشي، غادي نعطيهم حقيقة هادشي ومن المصدر الرسمي. هناك تساؤل كبير وعام وشامل ومعقد، وسؤال يطرحه الكثيرون حول ما إذا كان les ex-militaires les anciens combattants في لارمي فرونساز واش هما قاع مجنسين ولا ماشي قاع مجنسين، يعني كانوا لا توتاليتي تاعهم قاع مجنسين ولا غير اون بارتي ولا اون ماجوريتي. ولا المهم كاين زوج تاع الحالات، مجنسين قاع وكاين ماشي مجنسين قاع. جاوب اخوتي غادي نجيبوه من هذا الموقع. هذا الموقع شوفوا سموه فرونس ارشيف، لو بورتاي ناسيونال دي زارشيف. هذا موقع رسمي نتاع فرونس ارشيف، الارشيف الفرنسي. مؤسسة الارشيف الفرنسي عندها موقع رسمي يحكي على كاع يعني يحكي على كاع واش يحوي الارشيف الفرنسي من يعني وثائق. في هاد لاباج هادي هذا البورتاي تاع ارشيف دي فرونس ولا فرونس ارشيف، هذا الباج اللي رانا فيها يحكي لكم على الارشيف ميليتير. يعني الارشيف ميليتير، كي نقولوا الارشيف ميليتير يعني يحكي على اين يتواجد ارشيف يعني تاع لي زونسيان ميليتير في لارمي فرونساز افيك لي ديفيرونت ستاتيو تاعهم ولا بلا ديفيرونت ناسيوناليتي تاعهم. هنا تشوف راهم يحكوا على لارشيف ريجستر ماتريكول نيميريزي اي اندكس، يعني يحكوا هنا بلوتو على حاجه نيميريزي. المهم قلنا انا كنت حكيت لكم، وهذا حقيقه هذا يعني كنت درت هذا الفيديو بصح معليش في الاعاده افاده خوتي. المهم كاين لي ميليتير كي سون ايتي ريكروتي في لا فرونس متروبوليتان، ماشي الناسيوناليتي تاعهم ولا لا، هما يديروا يفون ابار دي شوز باللو ليو دو ريزيدونس اللي كنت فيه من تركريتيت في لارمي فرونسيز. لا بروميير بارتي يحكيو على السولدا ريكروتي في لا فرونس متروبوليتان. يقول لك خويا حوس في لي زارشيف ديبارتمونتال، عاود لا بارتي الزوجة يقول لك كاين تاني تاع باري وحدهم. من بعد كاين يقول لك لي زالجيريان باغ اكزومبل تلقاهم في الاوترمار، تلقى الارشيف تاع ميليتا تاعهم في الاوترمار. لو ماروك لا تونيزي تلقاهم في سونتر دي زارشيف ديبلوماتيك دو نونت ياك. دونك حنا ما يهمناش هادشي كاع، حنا بيت القصيد وراه يتلخص اخوتي واخواتاتي. ناس شتهم بعد اجتهادات، انا من كيما نقولوا ما نطعن حتى في واحد، بعد اجتهادات وتأويلات منا وصلوا لواحد النتيجة. قالوا بلي زعما واحد يقول لك لاكارت ميليتير لاكارت كومباتون كي تقلبها تلقى هذيك تاع لي دروا كومان فيدير بلي زعما اللي سومي او دروا تاع هذاك لي دروا كومان، دونك كاع لي ميليتير سون دي فرونسي. ايا قلت لكم تابعوا معايا فقط. كان حكيت لكم على لي سولدا تاع ريكروتي في لا فرونس متروبوليتان، لي سولدا الجيريان وين يحوسوا، لي سولدا فرونسي تونيزيان ماروكان وين يحوسوا. لا تروازيام بارتي شوفوا خويا، قال لكم لي زارشيف
باردون يوصلوني لي ميساج. قال لكم هنا شوفوا اخوتي، هذه مكتوبه في الموقع الرسمي نتاع فرانس ارشيف. لي كومباتون ne disposant pas du statut pardon, de citoyen français. Les combattants ne disposant pas du statut de citoyen français. يعني راهم يحكوا لك في فرنسا ارشيف على مجموعة تسمى مجموعة محاربين في الجيش الفرنسي اللي ما عندهاش الناسيوناليتي فرونسيز، يعني اللي كي تركريتاو هذاك الوقت ils n'étaient pas des Français. Donc كاين une partie نتاع لي soldats les anciens combattants français ماشي دي فرونسي، وهي مكتوبه بقوتي بالبند العريض. تبغي تزوميها تبغي نزوميها لكم باش تقراوها غاية. لي كومباتون ne disposant pas du statut de citoyen français، يعني ماشي دي فرونسي، دي كومباتون دي ميليتار ماشي دي فرونسي. هذا إن دل على شيء إنما يدل على أن ماشي كاع لي ميليتار لي زونسيان كومباتون باردون تاع ليبوك لافون انديبوندونس، يعني ب 62 وهبط لتحت، هادوك ماشي لا توتاليتي تاع لي زاكس ميليتار تاع هذاك الوقت سون ولا زيتي دي فرونسي ولا عندهم لو ستاتيو دو سيتويان فرونسي. كاين اون بارتي ناتوراليزي وكاين اون بارتي ماشي ناتوراليزي. ماشي نتا تجي دروك تكذب لي، هذا موقع رسمي ويقول لك وين يتواجد الارشيف تاعهم. قال لك هادو اللي ما عندهمش ستاتيو تاع سيتويان فرونسي، قال لك تروح البرنادوت تحوس عليهم في السونتر دي زارشيف دي بيرسونيل ميليتير. فو با دير كذلك باللي السونتر دي زارشيف دي بيرسونيل ميليتير فيه غير الوثائق نتاع لي سولدا نيون با لو ستاتيو فرونسي. كاين لي سولدا فرونسي كاينين في بو، وكاين تاني هادوك لي سولدا نيون با لو ستاتيو دو سيتويان فرونسي. هذه هي دونك زعما كي تمشي لاوتر مار وتلاقى لي بابي تاع هذاك لو سولدا تما فوتيغ بلي فرونسي، خاطر اوتر مار فيها غير لي سولدا فرونسي. صحيح. تاني كمين تروح بور لي سولدا تونيزيان ماروكان، كي تروح للسونتر دي زارشيف ديبلوماتيك دو نونت، اي سولدا عنده وثائق هنا هذا سان سولدا فرونسي. هنايا في برنادوت كاين دي سولدا فرونسي وكاين سولدا سون با فرونسي، وكاين لي زارشيف هادو سون سومي دي كونديسيون دو كومونيكابيليتي ولا كونديسيون نتاع lié secret de défense. Ça dépend كاع هما كيفاش يجيو كا باغ كا. مي ليسونسيال كو كاين على حساب فرانس ارشيف ووزارة الدفاع الفرنسية يقول لك بلي كاين دي كومباتون ne disposant pas du statut de citoyen français. ما يجيش واحد يكتب لك هذيك الوثيقة ويقول لك هذيك تعرف اش جات تقول، هذيك الهضرة تاع دروا كومان كي تقلبها وكاتبين في وثيقة بلي يقول لك زعما الناس عطاوها تأويل واجتهاد، والتأويل ماشي كيما من نجيب المعلومة من مصدرها الرسمي. هذوك الناس مشكورين يزون حاولوا يفهموكم واجتهدوا كاع منا وهذه. وانا شخصيا كنت قلت لكم واحد الخطره لقيت عندي هكا دواسه تاع دي 3 ميليتير ما كانوش ناتوراليزي دي بدوكري دي بجيجمون حتى لابري لانديبوندونس وداروا ديكلاراسيون ريكونتيف. يعني مي كانوا دي ميليتير في الجيش الفرنسي كانوا ستاتيو نتاعهم كان دروا لوكال، حتى كملوا سيرفيس تاعهم ابري 62 وداروا ديكلاراسيون ريكونتيف. انا ما تامنونيش الكلام تاعي يحتمل الصواب ويحتمل الخطا، هذا مصدري الخاص. بصح انا هاد المعلومه نجيبها لكم من مصدر رسمي. غادي غادي نزيد نافونسي بكم. هذه فرانس ارشيف غادي ندخل بكم وين غادي ندخل لكم لي دوني غير تاع فرانس ارشيف صح. غادي نحكي لكم هنا راه يقول لكم هادو لي دوني نتاع سونتر دي زارشيف دو بيرسونيل ميليتير. ها ليست دي زارمي سيرفيس ستوريك لا ديفونس. هذا زعما هادي لاباج واحد اخرى تاع الكونتاكت لي كوردوني دو كونتاكت
بالمناسبة اللي بغي نقولهم ها هما، ها هو حتى كيما نقولوا لو كوريي اللي بغى يبعث لهم بار ايميل، وها لادريس، وهو غادي، ها هو لو لين تاع لو سيت ويب وكاع. المهم يقول لك خويا لي فون كونسيرفي، لي فون كونسيرفي، الفون مش عارف كي يقولوا لها، الفون كونسيرفي يعني المجلدات المحتفظ بها، ارشيف des appelés de service national et des militaires de carrière entre parenthèses français et étranger. قال لك في هذوك المجلدات موضوعين ارشيف نتاع الناس اللي فوتوا العسكر ولا دي ميليتير اونجاجي، يا كانوا من كارير ميليتير، بين قوسين هادو فيهم لي فرونسي وفيهم لي زيترونجي. هذا دليل واحد اخر مستقى من الموقع الرسمي نتاع فرونس ارشيف، يبين لك يا حبيبي باللي ماشي كاع لي ميليتير ولا كاع اللي كانت عندها صفة ميليتير في قبل الاستقلال ماشي بالضرورة كان ناتوراليزي. قلت لكم هذيك، نقول لكم هذيك كارت كومباتون كيفاش المعنى نتاعها. كارت كومباتون يقول لك سومي، زعما اي استعمال خاطئ لهذاك، هذاك الانسان يعرض نفسه لعقوبات يعني نتاع قانون دروا كومون. فو با دير بلي نتايا او طونكو سولدا عندك ان ستاتيو دو دروا كومان عليها راك تحاسب بقانون نتاع لي دروا كومان. نون صاحبي، ماشي كيما هكا. نتا كون فوز انتيغري لارمي فرونساز، لارمي فرونساز ما يتعاملش بقانون تاع لي دروا لوكال، نو. الناتوراليزاسيون تاعك نو ترونش با في لافير، بصح القانون اللي يحاسبوك به سواء قانون تاع العقوبات ولا قانون تاع كيما نقولوا يعطوك كيما نقولوا ان ستاتيو زعما على حسب الكونترا اللي خدمت بها في لارمي، وهذاك هذوك القوانين المنظمه هم قوانين نتاع تابعه لي دروا كومان. غاديش يديروا، غاديش الجيش الفرنسي يدير قانون تاع لي دروا لوكال ويسلط عليك به عقوبات ولا يعطيك امتيازات ولا، سي تو طافي نورمال. غادي يتعامل معاك بقانون نتاع لي دروا كومان، مي فو با دير اون اوكان كا بلي نتايا كنت تابع القانون نتاع لي دروا كومان. دو توت فاسون خوتي تو كلير. لو سيت هذا اللي بغى يدخل لا فرونس ارشيف، دوك نعطيكم لو ليان وهذاك، وراني داير فيديو واحد اخرى قديمه شويه عندها بالك 3 سنين ولا حكيت لكم هاد الاستوار، صح معليش في الاعاده افاده خوتي. المهم خوتي راكم تشوفوا قالكم لي فون كونسيرفي نتاع لي زارشيف دي زابيلي ولا تاع لي ميليتير دو كارير، بين قوسين قالك فرونسي ايترونجي. وقبيله كي كنت نحكي لكم قالكم وصلنا لوين راهم يحكيو على مجموعة من يعني المحاربين القدماء، يقولوا لهم لي كومباتون ne disposons pas du statut de citoyen français. Je veux dire clairement et nettement، ما تزيدوش تسقسيو على القضية يا خوتي، باللي ميليتير ماشي 100% كانوا ناتوراليزي، ماشي 100% كانوا ناتوراليزي. اسمع مليح، اسمعني غاية مواطن الجزائري، لي ميليتير ماشي 100% كانوا ناتوراليزي، ويا ربي وكان كاع كانوا 99.99% ماشي 100% كانوا ناتوراليزي. سينون الا كانت القضيه كيما هكا، نتا يسوفي تعطيهم ديكسير سيرفيس ولا كارت كومباتون تاع لاسوندون تاعك ويعتبروها كدليل للتجنيس. دونك خوتي هذا هو الشيء اللي راه عندي في هذا الفيديو، هذا جواب نهائي على القضيه اللي دائما نتوما تطرحوها بإلحاح عليا وعلى بزاف والهضرة فيها بزاف. ده هو الجواب النهائي نتاعي، مستقى من موقع رسمي وليس حسب تأويلات و يعني تحليلات. دونك خوتي شادي نقولكم على بروشان، ونتمناو لنا خوتي الشفاء العاجل باسكو شوي ان بو مالاد، سي بور سا عليها مانيش نبان بزاف. وهضروني خوتي ابونيفو ا ما شان و سوي فيدال، ان شاء الله تلقاو معايا غير الخير، وتهلاو في روحكم وربي يوفقكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.